عارف شو صاير عنا. نوابنا حتفوت على الخط، وفي ضغط اخو شرموطه حيكون على البلديات، منه مسحه يعني. بس لانه امل ابو زيد مش حخليه يوصل، لا بالحلال ولا بالحرام، وممنوع يوصلوا جماعته اصلا بالمنطقة. فوت على اي بيت طيار اطحش عليه. المنسق الطيار بأنانيجي اللي خيلة عم بتفوت، بلكي بخلعوا كف برلو اسنانه. عرفت كيف؟ صار عندي هلا شوي كمان بهذا الموضوع اني مرتاح. فبقى حط براسك البلدية لازم تكون للقوات، وقال له وحياة المسيح بدي اصربه عن الحيطان، وحياة العذراء، وهيك بطريقة كتير حلوة يعني. بهالطريقة إذا أنت عندك هالتفكير بهالطريقة يلا منجمع هالعالم اللي عندهم هالتفكير بهالطريقة خيي، وفلتكن ليش لا، ونعمل بلدية اللي بدنا إياها، وأكيد لإلنا. هي أول باب يعني، أكيد للقوات بدها تكون يعني. لأنه إذا كنت تحكوا بالرئاسة أكتر واحد أنا إلي حق أعمل رئيس. صار لي 8 سنين بفلح، ما راح أعطيكم إياها. طب بينزل محسوبك بالسطور، بتصير تسميني أبو سطور.